عليكم السلام أحبتي، وأهلا وسهلا بكم في برنامجكم ندوات التاريخ الدرامي أو خفايا التاريخ الدرامي. هذه الحلقة عن أم البنين. في التاريخ الأموي 3 نساء، كل منهن حملت لقب أم البنين، ويعني الباحث السطحي يظنهن امرأة واحدة، لكن الحقيقة هم 3 نسوة. أم البنين الأولى هي عاتكة بنت يزيد. عارفين يزيد اللي هو في عصر قتل الحسين؟ عاتكة بنت يزيد ابن معاوية بن أبي سفيان. تزوجها الخليفة عبد الملك ابن عمها ابن مروان، فأنجبت له يزيد بن عبد الملك الذي تولى الخلافة. فهي زوجة خليفة وأم خليفة وأبوها خليفة وجدها خليفة وأخوها خليفة، وهو معاوية ابن يزيد ابن معاوية الذي تولى الخلافة فترة بعد مقتل الحسين، موت أبيه ومقتل الحسين، وبين اعتزل الخلافة، وبين عاشت حتى رأت حفيدها يتولى الخلافة هو الوليد ابن يزيد ابن عبد الملك، وقد رأت مصرعه في حياتها. وجميع خلفاء بني أمية محارم لها، يعني سوى 2 وهم عمر بن عبد العزيز ومروان بن محمد، أي كان محارمها من الخلفاء الأمويين 12 خليفة. توفيت أم البنين عاتكة في حدود 130 هجرية، وكان لها قصر بمنطقة الجابية بدمشق، وإليها تنتسب أرض عاتكة، وقد كانت تملكها ودفنت فيها، وظلت المنطقة تحمل اسمها لأم البنين قرونا بعدها، اللي هي طبعا هي اسمها عاتكة. أم البنين الثانية هي بنت عبد العزيز بن مروان ابن الحكم، يعني هي أخت الخليفة عمر بن عبد العزيز، وجدها الخليفة مروان بن الحكم، وعمها الخليفة عبد الملك بن مروان، وابناء عمها الذين تولوا الخلافة هم الوليد بن عبد الملك وسليمان بن عبد الملك ويزيد بن عبد الملك وهشام بن عبد الملك. أبوها عبد العزيز بن مروان كان واليا على مصر لأبيه مروان بن الحكم ثم لأخيه عبد الملك بن مروان، وكان ولي العهد يعني بعد أخيه عبد الملك، إلا أنه مات قبل أخيه عبد الملك بن مروان. تربت أم البنين مع أخيها عمر بن عبد العزيز في حلوان في مصر، حيث أقام أبوها في ولايته تلك الضاحية، يعني الذي أنشأ منطقة حلوان أو مدينة حلوان هو عبد العزيز بن مروان، وكان له فيها قصر تربت فيه ابنته أم البنين مع أخيها عمر بن عبد العزيز. وكانت أم البنين هذه تشبه أخاها عمر بن عبد العزيز في الورع والتقوى، واشتهرت مع ذلك بالكرم الشديد. ومن أقوالها: أف للبخل، ولو كان قميصا ما لبسته، ولو كان طريقا ما سلكته. اشتهر في أيامها الشاعر كثير. كثير هذا كان يحب عزة، وأصبح لقبه كثير عزة، وكان يعني يقول فيها قصائد. فعزة هذه دخلت على أم البنين فسألتها عن قول الشاعر كثير فيها: قضى كل ذي دين علمت غريمه، وعزة معطول معني غريمها. يعني يعني معنى البيت ان كل واحد عليه دين دفعه، الا عز عليها دين ليا وما دفعتوش. فسألتها ام البنين عن ذلك الدين الذي يتحدث عنه كثير كثيرا، فقالت عز باستحياء: كنت قد وعدته قبلة ولم أفي له بالوعد. فضحكت أم البنين وقالت: أنجزي له وعدك وعلي الإثم. أفاقت أم البنين بعدها وندمت على هذه الكلمة، واعتبرتها تحريضا على الإثم، واعتقت لكلمتها هذه 40 رقبة من العبيد تكفيرا عنها، وكانت إذا تذكرتها بكت وقالت: يا ليتني خرست ولم أتكلم به.
نخش بقى في أم البنين الثالثة. ديت حاجة بقى فظيعة جدا، هي زوجة الخليفة الأموي الوليد ابن عبد الملك. ومشهور في التاريخ الأموي قصتها مع وضاح اليمن. وضاح ده هو اسمه عبد الرحمن بن إسماعيل الحميري، ولقبوه بوضاح بسبب وسامته الشديدة، وكان من حسنه يضع القناع على وجهه حتى لا يفتن النساء بجماله، وحتى يعني لا يحسد. ونشأ مع وضاح هذا أم البنين، وغنت بنت عمه ولا تفترق عنه، وكبر معهما الحب، فلما بلغ مبلغ المسؤولية حجبوها عنه، فاشتد حنينه إليها وحنينه إليه، اشتد حنينه لها وحنينها له، ونطق شعرا وسارت به الركبان. فاشتهرت بقى أم البنين هذه بهذا الشعر، ووصلت شهرتها إلى دمشق عاصمة الدولة الأموية. لما حج الخليفة الوليد بن عبد الملك بلغه جمال أم البنين وأدبها وعقلها، فتزوجها ونقلها إلى دمشق. وطار عقل وضاح وخشي إن أفصح عن حبه الضائع لحبيبته التي صارت زوجة للخليفة أن يقتله الخليفة، فتكتم وكتم أحزانه في حب جديد حاول أن يلهي به قلبه وأن يعبر من خلاله عن مشاعره. واختار حبيبة بديلة اسمها روضة، وصارت الركبان تنشد، الركبان اللي هم القوافل والناس إلى آخره، تنشد شعره الجديد. ومنها قوله في الحبيبة اللي هو واخدها يعني، قالت ألا لا تلجن دارنا، يعني وتخش بيتنا، إن أبانا رجل غائر، يعني بيغير. قلت فإني طالب غرة، يعني أنا حاجة على مرة واحدة. وإن سيفي صارم باتر. قالت فإن القصر عالي البنى. قلت فإني فوقه طائر. قالت فإن البحر من دوننا. قلت فإني سابح ماهر. قالت فحولي إخوة سبعة. قلت فإني لهم جازر. قالت فليث رابض، ليث يعني سبع يعني أسد، فليث رابض دوننا. قلت إني أسد عاقر. قالت فإن الله من فوقنا. قلت فربي راحم غافر. قالت لقد أعيتنا حجة، فأت إذا ما هجع السامر، يعني لما الناس تنام تعال واسقط علينا كسقوط الندى ليلة لا ناه ولا آمر. يعني هو القصيدة دي يعني جميلة جدا وسهلة جدا، وحفظت وأصبح الناس يعني يتسامرون بها. فوصل هذا الشعر إلى أم البنين اللي هي متجوزة الخليفة، فاشتعلت غيرتها، فعزمت على زوجها، يعني عزمت عليه، يعني قعدت تضغط عليه لأن يعني يذهب بها إلى الحج، على أمل أن ترى وضاح في موسم الحج. وكان الخليفة يعرفه ورامها القديم، وخشى أن يذكرها أو أن يذكرها وضاح في شعره، فبعث يتوعد الشعراء جميعا، وتوعد وضاح إن ذكروها في شعرهم، وبعث بالحراس والجواسيس حول ركب أم البنين، يعني إذا كانت هتقابل حبيبها في موسم الحج ولا لا. فما أتت برحلتها بفائدة، ما فيش فائدة منها. وطال البلاء بوضاح، فذهب إلى دمشق وقد أصابه النحول، وأخذ يطوف بقصر الخلافة يتنسم عبير الهواء الذي تستنشقه حبيبته. وتعرف إلى جارية صفراء من جوار القصر، ووثق علاقته بها عندما أنها خادمة لأم البنين، وحملها رسالة إليها، وفرحت أم البنين بوجوده، واحتالت حتى أدخلته في صندوق إلى القصر، فمكث عندها حينا، فإذا أمنت ذهبت إليه وجلست معه، وإذا خفت من شيء
دخل الصندوق. ثم حدث أن أهدى الخليفة الوليد بن عبد الملك جواهر لزوجته أم البنين وبعثه لها مع خادم، ودخل الخادم بغتة عليها فوجدها تجلس مع وضاح. وفي غمرة الارتباك دخل وضاح الصندوق أمام الخادم، وحاول الخادم أن يستثمر الموقف فطلب منها أن تعطيه جوهرة من الجواهر، فرفضت وطردته وعزمت على التخلص منه، ولكن الخادم كان أسرع منها فذهب للخليفة وأخبره بالرجل المختفي في الصندوق، فأمر الخليفة بقتل الخادم سريعا حتى لا يذاع الأمر، ثم ذهب إليها وجلس على الصندوق وطلب منها أن تعطيه الصندوق، فاعتذرت فألح عليها فرضيت باكية، فأمر الخليفة بحفر بئر في الحجرة، ثم وضع فمه على الصندوق وقال: يا أيها الصندوق، قد بلغنا عنك شيء، فإن كنت حقا فقد دفنا خبرك وسرك، وإن كان كذبا فما علينا من دفن صندوق خال. ثم أمر بإلقاء الصندوق في الحفرة وردم الحفرة، ووضع البساط فوقها، ونظر لأم البنين نظرة طويلة كانت هي النظرة الأخيرة بينهما، فلم يلتقي وجهاهما إلى أن مات. وظلت أم البنين تبكي في هذه الحجرة إلى أن دخلوا عليها يوما فوجدوها ميتة فوق موضع الصندوق فوق قبر وضاح. شكرا أحبتي، ونلتقي في الحلقة القادمة.